السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم مجددا. اليوم سنرى كيف نعمل زهرة جدا رائعة المنظر. وقبل أن نبدأ تفضلوا بالاشتراك في القناة ولايك إذا أعجبكم الفيديو، وأهم شيء تفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل جديد، ولا تنسوا مشاركة الفيديو لإفادة الآخرين. بسم الله. نبدأ أولا بوسط الزهرة، وسنبدأ بحلقة سحرية، ثم نرتفع منها ب3 سلاسل كعمود بلفة. والآن سنبدأ بالدور الأول. في نفس الحلقة سنشتغل 17 عمود بلفة. 1 2 و17. ومع السلسلة في بداية هذا الدور سيكون لدينا 18 غرزة. سنسحب هذا الخيط لنقفل الحلقة، ثم سنشتغل منزلقة في الغرزة في السلسلة الثالثة التي بدأنا بها هذا الدور. والآن سنبدأ بالدور الثاني، نرتفع ب3 سلاسل كعمود بلفة. وفي هذا الدور سنشتغل فقط في الغرز الخلفية، ونترك الأمامية حرة. مباشرة في الغرزة التالية في الغرزة الخلفية نشتغل عمودين بلفة. واحد، واثنان، وهكذا سنكرر عمودين بلفة في الغرزة الخلفية التي تليها مباشرة. 1 و2. نكرر هكذا حتى نهاية هذا الدور. وعندما نصل إلى نهاية الدور وقبل أن نقفل سنشتغل عمود بلفة في أول غرزة بدأنا بها هذا الدور. ثم نقفل بمنزلقة في السلسلة الثالثة التي بدأنا بها الدور. وسيكون لدينا في هذا الدور 36 غرزة. والآن سنبدأ بالدور الثالث، نرتفع ب3 سلاسل كعمود بلفة، ثم عمودين بلفة في الغرزة الخلفية التي تليها مباشرة. 1 و2، ثم عمود واحد في الغرزة الخلفية التالية. وهكذا سنكرر عمودين بلفة في الغرزة الخلفية التالية. 1 و2، ثم عمود واحد بلفة في الغرزة الخلفية التي تليها. نكرر هكذا حتى نهاية هذا الدور. وفي آخر غرزة خلفية سيكون لدينا غرزة تزايد. ثم سنقفل الدور بمنزلقة في السلسلة الثالثة التي بدأنا بها هذا الدور. نرتفع بسلسلة ثم نقص الخيط. وفي هذا الدور سيكون لدينا 54 غرزة. والآن سنبدأ في عمل بتلات الزهرة. سنغير لون الخيط ونبدأ بعقدة على الخيط بهذا الشكل، ثم سندخل الإبرة في أي غرزة موجودة في الدور الثالث، ثم نسحب العقدة بهذا الشكل. والآن سنبدأ بالدور الرابع، نرتفع ب4 سلاسل كعمود بلفتين. 1
2 3 و4 عمود بلفتين، ثم نرتفعه ب10 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و10، ثم نعود ونشتغل هنا عمود بلفتين في السلسلة الرابعة. نعد من الأسفل 1 2 3 4. هنا في السلسلة الرابعة سنشتغل عمود بلفتين. ندخل الإبرة هكذا في حلقتين ونشتغل عمود بلفتين. بهذا الشكل. ثم سنعود ونشتغل أيضا عمود بلفتين في نفس الغرزة التي بدأنا بها هذا الدور. في نفس الغرزة عمود بلفتين. وسنحصل على هذا الشكل. سيكون لكل بتلة مثلث وفوقه قوس. ثم نعود إلى القاعدة وسنترك غرزتين متتاليتين ونشتغل في الغرزة التالية عمود بلفتين. ثم نرتفع ب10 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و10. ثم سنعود ونشتغل عمود بلفتين في نفس غرزة العمود بلفتين التي فعلناها هنا. في نفس الغرزة سندخل الإبرة هكذا في غرزة العمود بلفتين ونشتغل عمود بلفتين. ثم مرة أخرى سنعود إلى القاعدة ونشتغل في نفس الغرزة التي اشتغلنا فيها عمود بلفتين، سنشتغل أيضا عمود بلفتين. هكذا سنحصل على هيكل البتلة الثانية، مثلث وفوقه قوس، وهكذا سنكرر. نترك غرزتين متتاليتين عمود بلفتين في الغرزة التي تليها، ثم نرتفع ب10 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ثم نعود ونشتغل عمود بلفتين في نفس العمود بلفتين في نفس الغرزة. هذا العمود بلفتين سندخل الإبرة هكذا، ثم نشتغل عمود بلفتين. ثم نعود إلى القاعدة ونشتغل في نفس الغرزة التي اشتغلنا فيها العمود بلفتين في نفس الغرزة. بهذا الشكل سيكون. نكرر هكذا حتى نهاية هذا الدور، وسيكون لدينا 18 شكل أو هيكل بهذا الشكل. وعندما نصل إلى نهاية الدور سنقفل بمنزلقة في السلسلة الرابعة التي بدأنا بها هذا الدور. بهذا الشكل سيكون. والآن سنبدأ في عمل البتلات داخل هذا الهيكل. كل بتلة تتكون من مثلث وفوقه قوس.
وطريقة كل بتلة ستكون في 4 خطوات. الخطوة الأولى سنشتغل حول العمود بلفتين الأفقي هنا 5 أعمدة بلفة، ثم ننتقل إلى العمود التالي مباشرة ونتجه إلى الأسفل ونشتغل حوله أيضا 5 أعمدة بلفة، ثم نعود وننتقل إلى العمود الثالث متجهين إلى الأعلى ونشتغل حوله 5 أعمدة بلفة، ثم ننتقل مباشرة إلى القوس ونشتغل حوله 18 عمود بلفة. بهذا الشكل سيكون ب4 خطوات: 1 2 3 و4. وهيا بنا نبدأ بالدور الخامس. نرتفع أولا بسلسلتين، ثم سنبدأ ونشتغل 5 أعمدة بلفة حول العمود الأفقي هنا. نطبق هذا القوس إلى الخلف ونشتغل حوله 5 أعمدة بلفة. 1 و5 بهذا الشكل. ثم سننتقل إلى العمود التالي وننزل إلى الأسفل ونشتغل حوله 5 أعمدة بلفة. سنمسك بهذا العمود هكذا، ندير العمل قليلا ونشتغل حوله 5 أعمدة بلفة. 1 و5 هكذا سيكون بهذا الشكل. والآن سننتقل إلى العمود الثالث ونتجه إلى الأعلى وسنشتغل حوله 5 أعمدة بلفة. بهذا الشكل. سنمسك العمود هكذا ونشتغل حوله 5 أعمدة بلفة. 1 و5 بهذا الشكل سيكون هكذا. والآن سننتقل مباشرة إلى القوس ونشتغل حوله 18 عمود بلفة. نمسك بالقوس هكذا ونشتغل حوله مباشرة. واحد و18. ثم سنقفل البتلة هنا بحشوة هنا في الفراغ الموجود بين مثلثين. وهكذا سنحصل على أول بتلة في هذه الزهرة بهذا الشكل، وهكذا سنكرر. ننتقل مباشرة إلى الهيكل التالي وسنشتغل حشوة حول العمود الأفقي. نطبق القوس هكذا إلى الخلف، حشوة حول العمود، ثم نرتفع بسلسلتين، ثم نشتغل حول نفس العمود 5 أعمدة بلفة. 1 و5. ثم سننتقل إلى العمود التالي ونشتغل من الأعلى إلى الأسفل أيضا 5 أعمدة بلفة. ندير العمل هكذا قليلا ونمسك بهذا العمود ونشتغل 5 أعمدة بلفة. 1 و5. ثم سننتقل إلى العمود الثالث وأيضا سنشتغل حوله 5 أعمدة بلفة. ندير العمل هكذا ونمسك بهذا العمود ونشتغل مباشرة حوله 5 أعمدة بلفة. 1 و5. ثم ندير العمل هكذا
وننتقل مباشرة إلى القوس المكون من 10 سلاسل، ونشتغل حوله 18 عمود بلفة. واحد و18. ثم سنقفل هذه البتلة هنا في الفراغ الموجود بين مثلثين بغرزة حشو. ثم سنكرر وننتقل إلى العمود الأفقي، ونكرر نفس هذه الطريقة حتى نهاية هذا الدور. وعندما نصل إلى آخر الدور سنقفل آخر بتلة بنفس الطريقة، غرزة حشو في الفراغ الموجود بين بتلتين. والآن سنبدأ بالدور السادس. سنرتفع ب3 سلاسل أو 4. 1 2 3. سأرتفع هنا ب4 سلاسل. والآن سنأتي إلى البتلة الأولى، لدينا هنا 18 عمود بلفة. سنترك 9 غرز متتالية. 1 2 3 4 5 6 7 8 و9. ثم سنبعد الأعمدة حتى نرى الهيكل، هيكل الزهرة. ثم ندخل الإبرة هكذا من خلف البتلة ونشتغل حشوة. ثم نرتفع ب6 سلاسل. 1 2 3 4 5 و6. ننتقل إلى البتلة التالية وسنكرر نفس الطريقة. نترك 9 غرز متتالية. 1 2 3 4 5 6 7 8 و9. نبعد الأعمدة حتى نرى الهيكل. ندخل الإبرة هكذا من خلف البتلة ونشتغل حشوة. ثم نعود ونرتفع ب6 سلاسل. 1 2 3 4 5 و6. ننتقل إلى البتلة الثالثة وبنفس الطريقة نترك 9 أعمدة متتالية. 1 2 3 4 5 6 7 8 و9. نبعد الأعمدة وندخل الإبرة هكذا من خلف البتلة ونشتغل حشوة. نكرر هكذا حتى نهاية هذا الدور، وستكون هذه السلاسل خلف البتلات. وفي نهاية الدور سنرتفع ب6 سلاسل ونقفل بمنزلقة في أول غرزة حشو بدأنا بها هذا الدور، موجودة خلف أول بتلة. نرتفع بسلسلة ثم نقص الخيط. والآن سنبدأ بإضافة أوراق الشجر حول هذه الزهرة. سنغير لون الخيط ونبدأ بعقدة على الإبرة، وسنبدأ بالدور السابع والأخير، وسنشتغل في هذه السلاسل. في أي سلسلة سنبدأ بحشوة. ثم نصف عمود بلفة في نفس الفراغ، ثم عمودين بلفة في نفس الفراغ. 1 و2. ثم عمود واحد بلفتين في نفس الفراغ. ثم نرتفع ب3 سلاسل. 1 2 3. ثم مرة أخرى عمود بلفتين في نفس الفراغ. ثم
عمودين بلفة واحدة في نفس الفراغ. 1 و2، ثم نصف عمود بلفة في نفس الفراغ. ثم حشوة في نفس الفراغ. بهذا الشكل ستكون الورقة، وهكذا سنكرر. ننتقل مباشرة إلى الفراغ التالي ونبدأ بحشوة، ثم نصف عمود بلفة، ثم عمودين بلفة واحدة. 1 و2، ثم عمود واحد بلفتين، ثم نرتفع ب3 سلاسل، ثم نعود مرة أخرى بعمود بلفتين، ثم عمودين بلفة واحدة، 1 و2، ثم نصف عمود بلفة، ثم غرزة حشو في نفس الفراغ بهذا الشكل. نكرر حتى نهاية هذا الدور. وشكرا جزيلا لكم على المشاهدة، وإن شاء الله ألقاكم في فيديوهات قادمة بأعمال جديدة وأنيقة بإذن الله، ودمتم في حفظ الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.